الفيلم ديالنا اليوم كيبدا في واحد المدينه خياليه سميتها ايدج سيتي. هاد المدينه كبيره ولكن جواها كيخنق حيت ملول، والنفايات كلها كتجمع في واحد الواد كيدوز من وسطها. من بعد كنشوفوا مجموعه ديال الخدامات البلديه كانوا كيصلحوا القواد سد الواد الحار اللي دايزه تحت الماء. واحد منهم لاحظ صندوق غريب مدفون تحت الحجر. ملي فتحوه وقعت شي حاجه في شكل القواد الجداد اللي كانوا كينزلوا فلتوا من الحبال وطاح على واحد من الخدامه، وواحد القناع خشبي كان مخبي في الصندوق طلع فوق الماء. في نفس المدينه كنتعرفوا على بطل القصه ستانلي إبكيس، موظف بسيط كيخدم في البنك ديال ايدج سيتي سيفينز. ستانلي معروف بالخجل والطيبه وديما كيحاول يعاون الناس، ولكن المشكله الكبيره ديالو هي انه نيه ودغيا كيثيق في بنادم. بزاف ديال الناس وخاصه العيالات كيستغلوا البراءه ديالو لصالحهم. الشخص الوحيد اللي كيدير مجهود باش يحميه من هذا الشيء هو الزميل ديالو تشارلي شوماخر. واحد النهار في العشيه تشارلي عيط لستانلي باش يمشيو لاشهر بلاصه كاينه في المدينه، كازينو كوكا بونغو. ستانلي كان متردد شويه وما كانش متاكد واش غادي يخليه يدخل حيت المكان راقي بزاف، ولكن تشارلي قال ليه بلي عنده معارف وغادي يدخلوهم. في هذه الوقيته دخلت للبنكه واحد البنت زوينه بزاف، زهره لابسه كسوه قصيره بالاحمر وهازه صاك كحل. هاد البنت سميتها تينا وهي مغنيه كتغني في كوكا بونغو. تشارلي مشى عندها بالزربه باش يبان قدامها ويحاول يعاونها، ولكن هي تجاهلته ومشات مباشره للمكتب ديال ستانلي. حطت الصاك ديالها على الطبله وقالت ليه بغات تفتح حساب معاهم. ستانلي اللي عمره ما كان قريب لهذا النوع ديال الجمال حشم بزاف، والتوتر ديالو زاد ملي تينا بدات كتعامل معاه بواحد الطريقه مثيره. ولكن اللي ما كانش عارف هو ان تينا كانت مخبيه واحد الكاميرا صغيره في الصاك ديالها وكتسجل التفاصيل كامله ديال الخزنه اللي فيها ملايين الدولارات. هي ما كانت جايه للبنك باش تحل الحساب، ولكن باش تعاون صاحبها المجرم الخطير دوريان اللي كان كيخطط باش يسرق البنك. دوريان هو المسؤول على اداره كوكا بونغو، ولكن في الحقيقه هذا الكازينو مملوك من طرف زعيم مخدرات مشهور سميتو نيكو. التسجيلات اللي خدات تينا عاونات دوريان والفريق ديالو يبداو يخططوا باش يديروا اكبر عمليه سرقه ديال الفلوس من الخزنه ويستغلوها من بعد باش يقلبوا على نيكو ويتحكموا في النشاطات الغير القانونيه ديال المدينه. من بعد الخدمه ستانلي مشى باش يجيب الطوموبيل ديالو من عند الميكانيسيان. كان باغي غير يبدل الزيت، ولكن لقاهم كيقولوا بلي الموتور خاصو يتعاود كامل. خلاوه يسني على شحال من ورقه بلا ما يفهم شنو واقع بالضبط، وزادوا عليه في الفاتوره. باش يراضيوه عطاوه طوموبيل قديمه باش يستعملها مؤقتا. ملي جا الوقت باش يمشي لكوكا بونغو ستانلي اضطر انه يستعمل الطوموبيل القديمه اللي عطاه الميكانيسيان. الطوموبيل ما فيها ما يتشاف، والبنات باين بلي ما كيحملوش بحال هذا النوع ديال الطوموبيلات، ولكن ملي ما عنده ما يدير واخا كان حشمان بزاف قرر باش يمشي للكازينو بهذا الطوموبيل. تلاقى مع صاحبو تشارلي اللي البنات كانوا دايرين بيه وكيتعامل بحال شي نجم. تشارلي دخل النادي بسهوله بحكم عنده معارف، ولكن نسى صاحبو تشارلي برا. ستانلي حاول يدخل ولكن الحارس ما خلاش ورماه برا. ملي ستانلي كان كينقي راسو وحاول يسترجع شويه من الكرامه ديالو جات تينا. حاول يبان قدامها باللي تايق في راسو، ولكن في اللحظه اللي حاول يبين فيها باللي كلشي بخير جا الدري اللي عطاه سوار الطوموبيل باش يبلاصيها وجابها معاه قدام تينا. وستانلي حشم بزاف. ستانلي كان مكتئب وقرر يرجع لدارو، ولكن الطوموبيل خسرات وسط القنطره. معصب ومقهور مشى للحافه وبدا كيشوف في الواد وكيفكر. ستانلي بان ليه بحال كاين شي واحد كيغرق وسط الواد. بلا تردد نزل من القنطره ونقز في الواد باش ينقذو. ملي وصل اكتشف باللي ماشي شخص وانما بزاف ديال الزبل اللي شبه ليه في بنادم. ولكن المفاجاه الكبرى كانت ملي لقى قناع قديم مصوب من الخشب. قرر يحتفظ به ورجع لدارو على رجليه. ملي دخل البرطمان ديالو بدا القناع كيثير الانتباه ديال ستانلي بطريقه غريبه بحال الا فيه شي قوه سحريه. من بعد ما حاول انه يتجاهل هذا الشعور ستانلي لبس القناع، ولكن شي حاجه في شكل وقعات. تحول بشكل كامل، راسو ولا خضر والجسم ديالو بحال ديال الرسوم ما كيتاثرش بقوانين الفيزياء. هذا التحول خلى الشخصيه الداخليه المكبوته ديالو تخرج، شخصيه ما كتحشمش، عفويه وما مسوقاش. بهذا الشكل الجديد قرر ستانلي يستمتع بالليله ديالو. خرج من دارو وكان كيحاول ما يفيقش بينمان مولات البرطمان فين ساكن، ولكن طيح من جيبو رافاي اللي بدا كيدير صداع. باش يسكتو خرج من جيبو مطرقه كبيره ضربوا بها وخلات قابي في الارض، وهذا الشيء فيق بينمان اللي خرجت غضبانه. شافت هذا الكائن الغريب براسو خضر، سحب ليها شفار ودخلت باش تجيب السلاح ديالها. ديك اللحظه ستانلي نقز من السرجم وهبط للشارع. من بعد مشى للكراج ديال الميكانيسيان اللي نصبوا عليه في ذاك النهار. استعمل اساليب كتضحك وفي شكل باش ينتقم منهم. خو عليهم الصباغه وخشى ليهم حديده في ظهرهم. الصباح ستانلي فاق وهو مهدن وكيحاول يقنع راسو باللي كان غير كيحلم، ولكن شويه سمع الدقان على الباب. البوليسي ميتش كان واقف برا وكيحقق في الحادثه اللي وقعت في ليطاج اللي فيه البرطمان. ستانلي كان متوتر ودار راسو ما عارف والو. ملي مشاو البوليس قرر يلوح القناع من السرجم، ولكن الغريب هو ان القناع رجع ليه. في نفس الوقت الناس اللي كانوا خدامين في الكراج الميكانيسيان كانوا مضروبين بزاف، وهذا الشيء خلى الصحفيه بيغي تاخذ الموضوع بجديه. بغات تحقق في الامر ومشات للبنك ديال ايدج سيتي سيفينز حيت ستانلي كيخدم تما. حاولت دير معاه مقابله
وبدات كتغازلو بطريقه واضحه، والهدف ديالها هو تجمع معلومات على هذه الشخصيه الغريبه. من جهه واحده اخرى الزعيم نيكو عرف بالخطط اللي دارت باش يتخلصوا منه، وجاب المشتبه الرئيسي دوريان باش يوريه انه ما كيتسامحش مع الخونه. خلاه ينعس على الارض وحط الكره ديال الجولف فمه وضربها بالعصا كرساله تهديد واضحه. عطاه سيمانه باش يخرج من المدينه، وهدو انه غادي يتقتل الا ما دارش داكشي اللي قال ليه. في الليل ستانلي كان ناعس، ولكن الاحلام ديالو كانت كلها على تينا والوقت اللي كان كيتمنى يدوز معاها. وسط هاد اللحظه زوينه فيقو ميلو الكلب ديالو وتقلق بزاف حيت ما خلاش يكمل الحلمه. ستانلي كان ناوي يتلاقى بتينا، داكشي باش خدم القناع مره اخرى وتحول لشخصيه الجريئه واللي ما كتحشمش. ستانلي المقنع عرف انه خاصو الفلوس باش يدخل النادي ديال كوكا بونغو، وقرر يسرق البنك ديال ايدج سيتي سيفينز فين خدام. في هذا الوقت دوريان والرجال ديالو كانوا قدام البنك نفس الهدف باش يسرقوا البنكه، ولكن ستانلي المقنع سبقهم، دخل وسرق البنكه في ثواني. والرجال ديال دوريان تخلعوا ملي جاو البوليس وهربوا بلا ما يديو حتى ريال. ستانلي المقنع في المقابل مشى للنادي ودخل بالفلوس المسروقه، بدا كيتفرج في العرض ديال تينا بحماس ودغيا بدا كيشطح معاها. تينا اللي كانت معجبه بالثقه والابداع ديالو بدات كتحس بمشاعر تجاه هذا الشخص الغريب. في المكتب اللي كاين لداخل النادي دوريان كان كيراقب كلشي وتقلق بزاف ملي شاف ستانلي المقنع كيسرق الاضواء. مشى خرج مع الرجاله ديالو باش يواجهوه في قاعه الرقص، حاولوا يضربوه بالقرطاس ولكن اكتشفوا انه ما كيأثرش فيه. في هذه اللحظه البوليسي ميتش دخل الكلاب وستانلي المقنع هرب، ودوريان ولا المشتبه الرئيسي في السرقه ديال البنك. الصباح اللي من بعد ستانلي فاق في دارو ولقى بزاف ديال الفلوس مرميه قدامه، نفس الفلوس اللي كان ستانلي المقنع سرقها البارح من البنك. ستانلي كان مستريسي بزاف وسمع شي واحد كيدق بالجد على الباب. اللي كان كيدق هو البوليسي ميتش، كان معصب بزاف. ستانلي كان خايف وما عرف شنو يدير، بدا كيجمع الفلوس بالزربه وحطها في الماريو قبل ما يحل الباب. ميتش كان جاب معاه دليل مهم، قطعه من البيجامه ديال ستانلي. سولو مباشرة على داك الشخص الغامض اللي كيلبس القناع، ولكن ستانلي كذب وقال لي ان البيجامه تسرقات منه. ميتش ما تيقوش وباين باللي شك فيه. من بعد قرر يراقب ستانلي من بعيد باش يتاكد من الحقيقه. في نفس الوقت دوريان جمع الرجال ديالو واعطاهم وعد بجائزه كبيره قيمتها $50,000 لاي واحد يلقى داك الشخص اللي كيلبس القناع. من جهه واحده اخرى ستانلي قرر يمشي عند الدكتور نيومان اللي شافه في التلفزيون هاد يومين. نيومان كان كيعتقد ان القناع تصنع كتكريم للاله الاسكندنافي لوكي، ولكن كان متاكد ان القناع ما فيه شي قوه سحريه. ستانلي حاول يشرح لي التجارب اللي عاشها بالقناع، ولكن نيومان ضحك عليه وقال لي انه غير كيتخيل. باش يثبت ليه العكس ستانلي حاول يلبس القناع قدامه، ولكن ما وقع والو حيت تبين ان القناع كيخدم غير في الليل. في مركز البوليس بمدينه ايدج ميتش حصل على دليل جديد في قضيه سرقه البنكه. البصمات اللي كانوا على الفلوس اللي بقات من السرقه كيطابقوا البصمات ديال ستانلي. هذا الاكتشاف خلى ميتش والمساعد ديالو يبداو يتبعوا تحركات ستانلي عن قرب. من جهه واحده اخرى تينا مشات للبنك باش تسد الحساب ديالها نهائيا. بالصدفه لقات ستانلي وبداو كيهضروا شويه. من طريقه الكلام ديالها باين انها معجبه بالشخصيه الغامضه اللي كتلبس القناع، وقالت لي انها بغات تقابله مره اخرى. ستانلي كذب وقال لها انه صديق داك الشخص الغامض، قال لها انهم غادي يلاقيهم مع بعضياتهم. ديك الليله ستانلي لبس القناع ومشى باش يتلاقى بتينا في واحد البارك، ولكن اللقاء ما مشاش كما كان متوقع حيت ميتش كان كيراقب ستانلي وكان ناوي يعتقل المقنع. ستانلي قدر يهرب بصعوبه وحيد القناع باش يرجع للطبيعه ديالو. وفاش كانت الامور غادي تعقد بانت بيغي ركبات ستانلي وهربوا من البوليس، ولكن للاسف بيغي غدرت ستانلي وجابته لدوريان مقابل الجائزه ديال $50,000. دوريان ما ضيعش الوقت وربط ستانلي وحيد ليه القناع. دوريان لبس القناع وتحول لشخصيه وحشيه وقويه بزاف. شويه من بعد الرجال ديالو مشاو للبرطمان ستانلي، سرقوا الفلوس ديال البنكه وداو معاهم واحد القناع خضر حطوه في الجيب ديال ستانلي ورماوه قدام الكوميساريه. ستانلي المسكين لصقات فيه التهمه كامله بانه هو المقنع اللي سرق البنك. من جهه واحده اخرى الكلب ديال ستانلي ميلو تبع صاحبه حتى للكوميساريه. وفي الصباح بكري جات تينا تزور ستانلي في الحبس، قالت ليه ان دوريان عنده خطه باش يهاجم حفله خيريه في كوكا بونغو هاد الليله. قالت ليه بلي عرفت الحقيقه واعترفت ليه بالحب ديالها. ستانلي نصحها تهرب من المدينه، ولكن دوريان عرف باللي زارته في الحبس واختفى. حاولت تهرب ولكن ما قدراتش واضطرت تمشي معاه. ساعات من بعد الكلب ميلو قدر يجيب السوارت من البوليسي اللي كان ناعس وقدر يخرج صاحبه من الحبس. ستانلي شد السلاح ديال البوليسي وحاول يهرب، ولكن تلاقى مع ميتش برا وما كان عنده حتى خيار اخر من غير انه يخطفو كرهينه وداه معاه للكازينو. ولكن للاسف دوريان كان سبقو لتما، لبس الماسك وفرقع البيبان وتحدى نيكو في مبارزه بالسلاح. نيكو ما قدرش على القوه ديال القناع السحريه وتقتل بطريقه وحشيه. من بعد دوريان ربط تينا، لصق معاها قنبوله ورجلها على 10 دقائق. ستانلي دخل بالخف ومعاه السلاح، ولكن الرجال ديال دوريان شدوه بسرعه. كان كلشي باين بلي غادي يضيع. حتى جات لتينا واحد الفكره ذكيه، طلبات من دوريان باش يعطيها بوسه قبل ما تفرقع القنبوله.
وبالفعل دوريان حيد الماسك باش يبوسها، وكانت قدرات تفك رجلها اللي خلاها تركلو، وطار القناع في السماء. الكلب ميلو نقز، شد القناع وصدق لابسو. ميلو دابا تحول لوحش صغير وغريب. في ديك اللحظه ستانلي ودوريان كانوا كيدابزوا، والقنبله كان الوقت ديالها قرب يسالي. ستانلي قدر يطيح دوريان بواحد الضربه قويه، من بعد شد الماسك من ميلو ولبسو مره اخرى. استعمل القوى السحريه وصرت القنبله في اخر لحظه. من بعد حول النافوره اللي كاينه في الكازينو لبلاعه وغرق فيها دوريان. من بعد هادشي كامل ميتش حاول يعتقل ستانلي، ولكن العمده ديال المدينه تدخل وقال للشرطه انه شاف كل شيء، وان ستانلي هو اللي ينقذ الجميع ودوريان هو اللي كان لابس الماسك. المشهد الاخير كنشوفوا ستانلي، تينا وميلو واقفين فوق القنطره كيشوفوا في الواد. ستانلي كان متردد باش يرمي القناع في الماء، ولكن تينا شداتو ورماتو هي براسها. قالت ليه انه ما بقاش محتاج للقناع حيت هي معجبه به كما هو كانسان. وفاش الكاميرا بدات كتبعد كنشوفوا ميلو كيعوم في الواد والقناع في فمه. وهنا كيسالي الفيلم ديالنا. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش لايك، شير، سبسكرايب، ونشوفوا في الفيلم الجاي ان شاء الله.